مرحبا. بعام 1992 قرر اتحاد كرة القدم الأوروبي تكليف توني بريتون لتأليف موسيقى الويفا شامبيونز ليج أو دوري أبطال أوروبا لكرة القدم، ويكون هذا النشيد الرسمي لهي المناسبة الملحمية. فتوني بريتون قاعد يفكر إنه شو ممكن أعمل لألف موسيقى تكون بهالشكل الملحمي والبطولي لهيك مناسبة. فاستعان بموسيقى اسمها زيدوك ذا بريست، وهي قطعة من قطع كمان ألفها هندل لتكون ترافق مراسم التتويج الملكي بإنجلترا بهذيك الفترة. اليوم حلقتنا حلوة كتير، حنحكي عن واحدة من أجمل وأذكى وأفخم مراحل الموسيقى اللي مرقت بتاريخ الإنسانية، عن موسيقى الباروك ومرحلة موسيقى الباروك. بليز لايك شير وسبسكرايب إذا حبيتوا هاي الحلقة. معكم مياس اليماني بحلقة جديدة من مايسترو. مرحلة عصر الباروك اجت بين عام 1600 و 1750. قبل اجت مرحلة عصر النهضة أو الرينيسانس، وبعدها اجت المرحلة الكلاسيكية اللي حكينا عنها شوي بحلقات سابقة ورح نحكي عنها بشكل مفصل بالحلقات المستقبلية. كلمة باروك جاي من اللغة البرتغالية وتعني اللؤلؤة الغير متساوية الأبعاد أو الغير الدائرية اللي بتكون شوي معوجة مثل ما حتشوفوا بالصورة. إيطاليا كانت عاصمة موسيقى الباروك بهذيك الفترة، وكان فيها أغلب الحفلات وأغلب المؤلفين والموسيقيين، وكان كلها حركة ونشاط فني بهذيك الفترة. طبعا كان في مؤلفين تانيين بلدان تانية مثل باخ بألمانيا وهندل بإنجلند، ولكن بتضل إيطاليا هي عاصمة الثقافة الباروكية إذا نسميها. ولذلك حتى ليومنا هاد بتشوفوا أنتم كل المصطلحات الموسيقية اللي بنستعملها ليومنا هاد هي باللغة الإيطالية، يعني بيانو، فورتي، كريشندو، ديمينويندو. للي بيعرف بالموسيقى كل المصطلحات الموسيقية باللغة الإيطالية، لأنه جاي من فترة الباروك، لأنه إيطاليا كانت عاصمة موسيقى الباروك، ومنها طلعت البداية الحقيقية للنهضة الموسيقية. أنا من وجهة نظري عصر الباروك كان هو العصر الحقيقي اللي بلشت فيه الثورة الموسيقية بكامل جوانبها، من ناحية التأليف وناحية الموسيقيين وناحية الآلات وحتى من ناحية مسارح الموسيقية، لأنه الموسيقى مرتبطة أيضا بفن العمارة الباروكي اللي هو كان يعني متطلب أنه يكون كتير فيه إبهار وفيه يعني حالة الملحمية، مثل ما بتشوفوا بقصر فرساي مثلا بفرنسا، هو هذا مبني بستايل الباروك، أو المباني اللي بتشوفوها بإيطاليا كلها فيها هي حالة الإبهار وحالة الفخر. ولذلك أيضا هذا انعكس كمان على المسارح. فهي كانت مرحلة غنية جدا وفيها قفزة بجميع الجوانب. إذا نحكي على جانب الموسيقيين كانوا يتطلب منهم أنه يكونوا كتير مهرة، لأنه مستوى الموسيقى ارتفع بشكل عام، صارت هاي الموسيقى فيها تحدي تقني، يعني صار العازف لازم يكون على مستوى عالي حتى يقدر يقدم هاي الموسيقى. وإذا سمعانين موسيقى الفور سيزونز تبع فيفالدي، هي لهلأ ليومنا من أصعب القطع اللي ممكن يعزفها عازف الكمنجة، لأنه تقنيا وموسيقيا القطع كثير متطلبة، يعني بدها عازف يكون كتير متمكن. إضافة لهي نقطة، مو بس لازم يكون العازف متمكن، لازم يكون أيضا عنده مهارة ارتجال. يعني بهذيك الفترة كان لازم الموسيقيين يكونوا كمان شاطرين بالارتجال، وبيقدروا هن يعملوا، نحن بنقول بالعربي تقسيم، ولكن يقدروا يرتجلوا على هي الموسيقى اللي قدامهم. يعني النوتات بس ما كانت تكفي، لا، لازم يكون العازف ماهر ويكون كمان بالارتجال جيد جدا. ترافق مع مهارة العازفين أيضا تطور ببناء الآلات. هلا في أغلب الآلات الموسيقية اللي كانت موجودة ذيك الفترة هلا ما عاد استعملناها، مثل آلة الهاربسيكورد، مثل آلة الفيولا دامور، أو مثل الأوبا دامور، أو في آلات تانية، أو الهورن الطبيعي. يعني في آلات كانوا يستخدموها بهذيك الفترة هلا ما عاد استخدمناها كتير، يعني نوعا ما قل استخدامها. ولكن كمان بهذيك الفترة شهدت كمان تطور بصناعة الآلات الموسيقية، وصارت الآلات الموسيقية تعمل أصوات جميلة، ويعني بلشت كمان ثورة بصناعة الآلات الموسيقية بهذيك الفترة. على صعيد الموسيقى بقى، على صعيد التفاصيل التأليف الموسيقي والموسيقى بشكل عام، أنا برأيي هي حتما واحدة من أهم مراحل الموسيقى بتاريخ الإنسانية، لأنه فيها كتير كان تطورات ثورية. يعني بعصر الباروك كان أول مرة
بيفصلوا الموسيقى عن الغناء، الموسيقى الآلية اللي بتنعزف بالآلات. يعني بعصر الباروك صار في موسيقى تنكتب للآلات الموسيقية فقط، هي كانت قفزة كبيرة كتير. بعصر الباروك بلش شيء اسمه common practice tonality، أو بالعربي ما له ترجمة، ولكن إنه صار في المقامية خلينا نسميها. يعني كل القطع أو الموسيقى عم تنعمل على مقامات معينة. يعني هلا اللي بيعرف الموسيقى بيعرف إنه هي القطعة مثلا على الفا ماجور أو الري مينور أو يلي هو. قبل عصر الباروك ما كان في هذا الشيء، كانت الموضوع عشوائي. وبالمناسبة للي ما بتعرف موسيقى، هذا النظام اللي بلش بعصر الباروك مستمر ليومنا الحالي. كل الأغاني والموسيقى اللي بتعرفوها، أغلب الموسيقى والأغاني اللي بتعرفوها بنسبة ساحقة تستعمل هذا الأسلوب اللي هو بيلحق المقامية وما فيه عشوائية بالكتابة، واللي بيقولوا له بالإنجليزي common practice tonality أو المقامية خلينا نسميها. الشيء الثاني اللي صار كمان إنه صار في شيء اسمه chord progression أو تطور الهارموني. يعني إنه يكون في لحن ماشي ومعه تطور هارموني تحته. قبل الموسيقى بعصر النهضة كانت بأغلبها عبارة عن لحن فوق وتحت بيكون في صوت طويل بيدال ماشي. لا، بعصر الباروك صار في عنا تطور هارموني، صار في عنا توزيع موسيقي بمعناه الحقيقي فعليا. وأيضا صار في شيء اسمه نظام كمان تأليف اسمه البوليفوني، اللي هو متعدد الأصوات أو متعدد الألحان. يعني بيكون كل الأصوات ماشية مع بعضها وكل صوت له أهميته وكل صوت له وجوده الحقيقي. فما عاد بس مثل عصر النهضة ميلودي لحن وصوت مرافق، لا، صار في عنا هارموني بروجريشن او تطور هارموني مع اللحن، وصار في عنا البوليفوني اللي هو اصوات متعدده وكل صوت له دوره واهميته. ولازم نحكي عن التطور الثوري والمذهل بعالم الكورال اللي بلش بعصر الباروك، لانه قبل كان في عنا بس صوتين، صوت بيمسك تحت وصوت بيغني فوق اللي حكينا مثل ما حكينا بالاول. هلا بعصر الباروك صار في عنا الكورال ممكن يغني 4 و5 أصوات، وممكن يغني تطور هارموني كامل، وممكن يغني بطريقة بوليفونية. كل طبقة من الكورال بتغني خط مختلف، فكانت كمان ثورة كبيرة كثير بعالم الكورال. واخيرا من اهم الشغلات كمان ظهور القوالب الموسيقيه بهذيك الفتره. يعني بنسمع نحن كلمه كونشيرتو او كلمه سوناتا، هاي القوالب كلها طلعت بفتره الباروك، طبعا اتطورت بعدين ولكن بلشت تظهر بفتره الباروك. واهم قالب طلع بهذيك الفتره هو الدانس سويت او المتتاليات الراقصه، متتاليات من الرقصات، بيكون فيها عدد من الرقصات الاوروبيه المنتشره كانت بفتره الباروك، وهي الموسيقى مكتوبه لآلات موسيقيه، يعني ما مكتوبه للرقص عليها، لا، مكتوبه بشكل أو مكتوبة كالرقصات المتداولة كانت ذاك الوقت بعصر الباروك، ولكن هي مكتوبة للآلات الموسيقية مو مشان الرقص عليها. وبيكون فيها يعني الرقصات المتداولة بهذاك العصر بعصر الباروك مثل الجيك والسرباند والرقصات اللي كمان ممكن نحكي عليها بعدين. وحتى تكون حلقتنا فيها ربط موسيقي مع المعلومات اللي عم نحكيها، لازم أحكي عن أشهر الموسيقى يلي تقدمت وتألفت بعصر الباروك. واحدة من أشهر القطع هي الفور سيزونز لفيفالدي أو الفصول الأربعة. يمكن أغلبنا سمعها بمسلسل سوري كان اسمه الفصول الأربعة. هاي القطعة مؤلفة ك4 كونشيرتات للكمان المنفرد مع الأوركسترا والكلافيسان. كل كونشيرتو بيمثل فصل من فصول السنة، يعني في عنا كونشيرتو بيمثل الشتاء، الربيع، الصيف، الخريف، 4 كونشيرتات. كل كونشيرتو مؤلف من 3 حركات. في معلومة الناس يمكن ما بتعرفها، إنه في نص يرافق عزف هي القطع أو بينحكى قبل كل فصل أو بعد كل فصل. ما في معلومة تاريخية أكيدة إنه هو إنه فيفالدي اللي كاتبه، ولكن غالبا فيفالدي نفسه هو اللي كاتب هاي التكست اللي ينحكى ويتقدم مع الموسيقى. كمان من أهم الموسيقى اللي كتبت بعصر الباروك هي سويتات باخ للآلة التشيلو بكلياتها، أنا بنصحكم تسمعوها، وتحديدا السويت الأول وتحديدا البريلود اللي عم تسمعوها هلا من عزف يويو ما. موسيقى رائعة، يعني هون ما فيني أحكي أي شيء، الموسيقى رائعة. بنصحكم أكيد تسمعوا هاي السويتات. كمان من أشهر القطع أداجو لألبينوني اللي كمان انشهر بالوطن العربي. غنت ماجد الرومي غنية على لحن ألبينوني اللي هي كمان موسيقى باروك. كمان اسمعوا ألبينوني بشكل عام لأنه موسيقته كتير جميلة. وطبعا الموسيقى المشهورة كانون اندي لباخلبل
اللي بنسمعها، وأغلبنا بنسمعها كمان بفترة الكريسماس. وهي الموسيقى يعني بسيطة وذكية، وللي ما بيعرف موسيقى كانون يعني في عندك لحن بينعاد دائما وفوقه مسير طبقات. فإذا بتسمعوا بأول قطعة هتسمعوا صوت الباس بيكون عم يعزف جملة موسيقية هي 8 نوتات. هاي 8 نوتات بتنعاد من أول قطعة لآخرها. كل شيء بيصير فوقها من 3 كمانجات. هي القطعة مؤلفة لباس و3 كمانجات. كل شيء بتسمعوه فوقها عم يتغير، ولكن هن هي النوتات 8 موجودة من أول قطعة لآخرها بس عم ينعادوا. وأخيرا ما فينا نحكي عن الموسيقى الباروك بدون ما نحكي عن هاندل والعظمة اللي عملها بموسيقته. كلاتنا سمعنا هاليلويا اللي تتغنى بالمناسبات المهمة بأوروبا ولما بيكون قداسة البابا موجود. الووتر ميوزك اللي كلاتنا بنعرفها وبيقدموها بالأعراس الملكية وبالمناسبات الملكية بكل مناسبة كبيرة بإنجلترا وبكل العالم. والرويال فاير ووركس اللي كمان بكل مناسبة كبيرة أكيد حتسمعوا هاي الموسيقى. بتمنى تكونوا حبيتوا هاي الحلقة. أنا حبيتها وأنا محضر المعلومات لهي الحلقة. أنا كنت كتير سعيد ومبسوط إني سمعت كل هاي الموسيقى مرة تانية. مثل ما لاحظتوا موسيقى الباروك فيها الحزين، فيها الاحتفالي، فيها المعمول بذكاء، فيها المعمول بتقنية عالية، وفيها العمق الموسيقي، فيها أي شيء حابين تلاقوه حتلاقوه موجود بهي الفترة الموسيقية اللي أنا بلاقيها واحدة من أهم الفترات الموسيقية بتاريخ الإنسانية. بليز لايك شير وسبسكرايب إذا حبيتوا هاي الحلقة. شوفوا حلقاتنا اللي قبل وشوفوا حلقاتنا المستقبلية. إذا في عندكم أي سؤال أو استفسار أو عندكم أي اقتراح للمستقبل بليز تشكوا لي إياها بالكومنت تحت. كان معكم إياس كماني بحلقة جديدة من مايسترو. سلام.